سلام البنات، كي راكم دايرين؟ غاية كتخلى عليكم رمضان، ça va؟ اليوم جيتكم فيديو جديد. على بالي بلي هذه غيبه طولت عليكم، mais اسمحوا لي، الظروف هذا ما كان. شوفوا هنايا هاد الملايه اللي جابتها لي ماما من العمره، يعني البنات شابه بزاف، شابه وتجي يعني قد قد مع la taille، تجي نيشان. وهنايا البنات شوفوا le décor اللي درته تاع رمضان. انا باينة ما كانش ما يجيش رمضان ولا يجي العيد وما نديكورش la chambre تاعي ولا الصاله ولا ال hall. المهم فين ما صبت نديكوري نديكوري. هالعام ديكوريت ال chambre تاعي، قلت باش كي نصلي ولا نقرا قران ولا يعني هكاك شغل قلبي نشرح وفاهمين هكا رمضان وصاي. وهذه ثاني جابتها لي ماما هاد السبحه. شوفوا هاد الفوانيس الصغار، الله الله. وهذه le décor ثاني درته لكم باش صورت لكم البداية تاع الفيديو. قلت mais راه جاي رمضان، ندير لكم هكا بداية شابه تاع رمضان، هكا نحمسكم. البنات ما تنساوليش ال share وال comment وال subscribe وال partage وكاع. راكم شايفين اللي ما دخلت الكوزينة بكري، دخلت عند 3 مقبلت لي، كنت متحمسة باش نصور لكم، بس قلت مازال نسخ خوتي مهودو ندخل قبلهم باش شغل ما لاخش ال potager عندنا ضيق، راكو شايفين، وانا ال ring light تاعي كبير نبقى غابنتهم به، كنت ندخل قبلهم. واش جيت ندير معاكم؟ جيت اليوم ماما قالت لي ديري السوفلي. انا ما كنتش ماشية ندير معاكم نتوما السوفلي، لاخاطش احلام راها حاطاته شفتوه، فانا قلت اليوم مين انا مش نديرها نصورها معاكم، والله ما فيها والو. وهنايا بديت قطعت البصله، وانا البصله نكره نقطعها، بصح ما عليش نقطعها وصاي. قطعها نعاود نديرها تنقله يا البنات، و même temps هي راها تنقله، بصح انا من نمشي هكا ندير صوالح فايس، par exemple نديرو ال flan. ال flan كان عندنا، كنا درنا، حنا ما نديروش ال flan كل يوم، يعني نديرو نهار بنهار، كيما البوراك كنا نديرو نهار بنهار، شغل نديرو quantité كبيرة اليوم ونقسموها على زوج، نديرو خطره اليوم خطره غدوه. فهذا النهار كنا دايرين البوراك كان عندنا، صدق زدتي هكا، زدتي السوفليات هكا خفاف. شوفوا البصله من بعد ما طابت ليا البنات، زدت عليها الكفتة viande hachée، عاود زدت عليها مرصوات تاع الفرماج، يعني طلب لكم هذيك التعسيله تجيكم شابه البنات. شوفوا يعني تحسوا باللي هكا وكو دايرينها sauce blanche، وهي لا، هذه غير فرماج وطلق البنه شابه. فطيبتها وبعدتها باش الغاز يعاود كي يهودو يستحقوا الغاز، parce que شايفين بزاف صوالح يطيبوا وكاع يستحقوا الغاز. كنت نطيبها هي الاولى. نعم نمشي ندير لكم la pâte تاع السوفلي. واش درت فيها؟ ما درتش انا quantité بزاف، بصح خرجت لي بزاف، مانيش عارفه علاش. درت الفرينة، الخماره، درت الملح، نسيت ما درت السكر. المهم انا مداري ندير قرصة سكر، نسيت. وهنايا نزيد اضافات، انا نزيد زيت الزيتون، تتلف لي. نزيد هنايا زيت زيتون بغا في العجينة تاع السوفلي ولا في العجينة تاع البيتزا، c'est la même chose، ندير لهم زيت زيتون باش يطلقوا بنا شابه. ونرونها بالحليب دافي، نرونها كشغل نديرها شوية جاريه، يعني كي تبقى تخبي فيها تبقى تلصق. دوك تشوفوا معايا الفيديو، تبقى تدير تروني فيها تبقى تلصق. هاودي العجينة تاعي، شوفوا ما راهاش ناشفة، راها شوية جارية، باش كي نبقى نديرها فوق، نسرحها فوق الاخر تاعي ال potager وندير الفرينة ما تنشفليش بزاف. هاودي بعد ما ريحت، خليتها ريحت، يعني تجات هذيك 5:15 وكاع، قلت نديرهم لاخاطش من بعد هما يريحوا، انا نخليهم يريحوا باش يجوني خفاف، ما يجونيش مكيزين داخل وثقال. هنا نسرح السوفليات تاوعي. وهنا البنات انا يرشمت لكم بالاخر بالغلاقه تاع البراد هاوادي، يعني كشغل تجيني هكا قاطعه من داك الحديد، تجيني قاطعه و même temps الدويره تاعها السفليه تاعها يجو moyen، ما يجو كبار بزاف ما يجو صغار. وانا عندي هذيك تاع السوفلي، هذيك البيضة هكا اللي ديري وتبلعي، بصح ما تعجبنيش هذه، يعني تجيني هكا بالخف. الاخرى نضل عاد نجبد في الربله ونجبدها هي وندير بيها. شوفوا و même temps العجينة تاعي، شوفي رققتها ما درتهاش غليظة، لاخاطش غادي نخليهم يريحوا. شوفوا هذه العجينة نعاود نعجنها، تعاود تبقى دايرة في يدي، تبقى طرية في يدي، ما تبقاش ناشفه. malgré درناها فوق الفرينة ورشينا عليها الفرينه، mais تبقى طريه. شوفوا تبقى تعاود حتى هي تلصق. وهنا البنات نرفدوا العجينة تاعنا ونعمروها هذيك الكفتة والبصله اللي درنا. عاودي وهنايا بغيت انني ندير الفرماج. هذا كان عندي الفرماج اللي يذوب هذاك تاع les sandwichs، قصيتهم هكا طوال وقعدت نديرهم. وانتم الفرماج اللي بغيتو ديروه ديروه، ماشي شرط هذا، normal. وهنا نزير هكا عليها بيديا وما تنحل لكمش والو، ما تنحلش. نولي نزير عليها هكا من فوق باش ما تخرجليش مكلزه، ونزير عليها ونخليها تريح. ندهن الصنيوه تاعي بالزيت وندير السفليات تاعي نسدفهم. هاهما دوك كملت السوفلي تاعي ودرتها، جاوني هكا زوج صنيوات، نغطيهم ونخليهم يريحوا. هنايا بعد ما هودو نسخوتي، شوفوا مرت خويا الاولى احلام دارت البرقوق، فما صورتهاش معاكم، راه كاين في قناة الزوجة، هي نفس الوصفة. وهنايا مرت خويا الاخرى دارت الاخر الكفتة تاع كفته حوت في الطاجين، دارت البصله والزيت، عاودت الطوماطيش وخلتهم يطيبوا. وحنايا خويا جاب الحوت دقه عليها ردتها كفته، فنقات الحوت وقلعت لها الشوك ودارت الثوم والكمون والملح، هكا قاعدة تعجن فيها. هي راه تعجن وانا نصورها. عم بعد كورتها، وكي شافت الطوماطيش هكا طابت شوية، ماشي قاعد طيب تنشف، هكا دير هذوك الكورات تاع الكفتة، هذه كفته تاع الحوت، يعني تجي بزاف بنينه، تجي شابه بزاف. وهنايا انا بعد ما خمروا لي السفليات تاعي تشوفوهم بلي طلعوا شوية، ندير لهم صفار بيضة وندير لهم من الفوق باش يحمروا لي. هاودو هنا بنات خرجتهم. انا عندي astuce كي نخرج بيتزا ولا سوفلي ولا ندير فوقهم هكا الزعتر ونغطيهم ونخليهم، هذاك الزعتر يطلق واحد البنه ما شاء الله، تحسبوا يعني شغل هذيك البنه هكا تحسبوها كشريينهم، ماشي بنه شابه يطلقها. وهنايا انا ومرت خويا مشينا نقطعوا البطاطا، يعني نتعاونوا في رمضان، ماشي كل واحد هكا يدير بوحده ولا. شايفين الدار الكبيرة ما شاء الله. هنايا كان الوقت هي وانا كنت ندير البطاطا ديرت الصفة، وحنا البنات نديرو التور، يعني كل خطره وكل نهار وحده تحط، فهمتوا؟ ماشي كاع نمشيو نحطو ولا كاع نطيبو ولا في الطياب، c'est vrai كاع نطيبو. يعني انا كيما انا ندير هكا حاجة حلوة، ندير هكا بطاطا، ومرت خويا دير سلاطه، الاخرى دير برقوق ولا جلبان، وما دير الحريره نعجنو، بصح في الحط كاع نحطو. شوفوا البنات هذا الزيتون انا خدمته، الا خصكم الوصفة قولوا لي نحطها لكم، يعني يجي حار ويجي بنين بزاف. وهنا جا وقت الحط، فكنا نحطو، وما هنا كتحط الحريره. حنا الحريره ما نبغوهاش بزاف، سك 30 يوم تاكلي الحريره كل يوم شغل تكرهيها. شوفوا البنات هذاك البرقوق كي جا الله الله. نفش عليكم، انا يعجبني البرقوق بزاف، نبغيه. الزيتون ماشي شباب، الزيتون زعما خطره نديرو خطره في رمضان وصاي، بصح البرقوق نبغيوه بزاف. وهنايا البنات هذه هي الطابله المتواضعة تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كما قلت لكم ما تنساوش share، subscribe، comment. وهنايا انا نغسلو في الماعن كما قلت لكم، مرت خويا وحده هي اللي تحط، فهي اللي تطمن الماعن، وحنا وحده تغسل وحده تشلل، كل يوم تبادلوا هكا. انا هنا كنت نغسل معاكم ومرت خويا هي تشلل. كرون نقعدو نغسلو بالخف باش نكملو علينا ونمشيو نتفرجوا في يوم. هذه هي احنا في رمضان، هكا ال rythme تاعنا يتمشى الجري كي نفطروا. لا خرجوك شو شايفين كي تاكلي مع الدراري باينة ما تقعديش بشوية عليك، لاخاطش هما يعاودوا يخرجوا يكميو وعاودوا ينوضوا، تبغي انتي تعاود تخملي عليهم، تعاود تحطي لهم القهوة، تحطي لهم الهريسه، تحطي لهم هكا البنات. ونسيت البنات نصور معاكم السهرة، والله غير نسيتها، يعني تا الغدوه من داك عاد باش تفكرت باللي ما صورتهاش معاكم. كو شايفين السهرة باينة زلابيه، banane، هريسه، شوية تاع كاطو هكا les jus، بصح نسيت نصور معاكم parce que السهرة هي اللي عليها الصح. هنا نكمل الفيديو تاع اليوم البنات ونقول لكم bye bye، صحة رمضانكم.